سلام سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير على خير. جيتكم فيديو هدايا روتيني من منزلي، كما يقولوا روتين خفيف ظريف، روتين تاع السخانه. حكوا لي على قداش راكم تنوضوا، كيفاش راكم تخدموا شغلكم، واش راكم طيبوا. انا راني نوض على 9 والطياب غير حاجة خفاف يا البنات. كرهنا كي نسمع باللي نطيب ندخل الكوزينة نتهيقل، كل شيء تبدل علينا في هذه السخانه. المهم كانت واحد الاخت سقساتني قالت لي اختي ام لينا تعيشي قولي لي وقتها درتي l'AADL وشحال قعدوا باش عطاوها لك. انا درت سكنة عدل تاع بوينان عام 2013، كنت عروسه جديدة كي جيت درتها، كان عندي شهر زواج، درنا l'AADL ما عطاوهالناش حتى 2022، 2013 ما عطاوهالناش حتى 2022، 2022 عطاو لي المفتاح. قالت لي اختي تعيشي قولي لي كيفاش كنتي كي شغل كيفاش كنتي ديري باش كملتو l'AADL وكيفاش. قلت لها اختي تعرفي تسيري bien sûr، الا عندك حاجة تاع الذهب ما تخليش راجلك يدير الدين برا دارك، ديري النية بيعي حاجة من ذهبك وعاوني راجلك، لا خاطرش لازم تكون بيناتكم المودة والرحمة والتعاون. كاين بزاف نساء يقول لك انا ما نبيعش ذهبي على جال الدار ومن بعد يتزوج عليا. لا لا، نقول لك اختي حتى ويتزوج عليك عندك حقك تسكني في دارك، ما تخرجيش منها. نقول لك اختي ديري النية وربي يعطيك على حساب نيتك، الدار هي قبر الدنيا. كاين وحده قالت لي ما تقوليش قبر الدنيا، قلت لها انا ملي نشفاو جدودنا يقولوا الدار قبر الدنيا تنسطري فيها، ما شافك الا كلي كليتي، الا راكي لابسه ولا راكي للشر ولا راكي المهم دارك تغلقي بابك، دارك ستارة عارك. هادو هما كانوا يقولوا ناس زمان، يقول لك اللي عنده الدار عنده قبر الدنيا. نقول لك اختي لازم تعاوني راجلك، لازم توقفي مع راجلك. على بالي بلي كاينين بزاف اللي تجيهم الدار يعاودوا الزواج، وكاين اللي يفضل غير شوية دراهم يقول لك نتزوج. ولكن الا بقينا نمشوا في هذاك الخيط تاع اللي يدير الدار يتزوج هكا كاع ما نديروش ديور وكم نقعدوا حاصلين. لا لا، نقول لك اختي اتكلي على ربي، صح ما تبيعيش كامل ذهبك parce que يجي نهار وين تسحقيه يقول لك حدايد لاش دايد. اما تاع تمشي تسيري بهذيك مقولة تخبي له دراهم ولا يتزوج عليك، اللي فيه ال vice يا لو كان يكون عنده زوج دورو ويتزوج ويدير التير. اما اللي ما يكونش عنده ال vice تاع النساء والله ويدير قصر ما راح يبدلك. ولكن نقول لك اختي عيشي حياتك، كولي شربي، كما يقولوا عيشي اللحظة، مش تروحي تخبي غير دراهم باش مع الاخر تصرفيهم في الطبيب. تروحي تخبي دراهم حتى تحكمك l'anémie وينقص لك vitamine D وينقص لك الكالسيوم. لا لا اختي خبي. المراة الشاطره يقول لك كولي خميره وخبي خميره، هذه كولي خميره وخبي خميره. دوك نحكي لكم حكايتها. تقول واحد المراة عندها بنتها وربيبتها اللي هي بنت راجلها، قالت لك راحت عند بنتها قالت لها يا بنتي كولي خميره وخبي خميره. زدت راحت عند ربيبتها وقالت لها كولي خميره وخبي خميره. كانت ربيبتها هي الشاطره، كي قالت لها كولي خميره وخبي خميره بنتها واش دارت؟ تنمو اللي ماشي جايبه كاع الخبر للدنيا، كي طيب خبز خمير تخبي العجينة هذيك خميره هكاك تخبيها، والاخرى كانت تخبي شوية سميد شوية ماكله شوية. راحت دقدقت مع الصباح ربي عند بنتها، صابت الدنيا معفونه، العجين ريحة الخمير الدنيا كاع والو، صابتها كارثة. كي راحت عند ربيبتها لقاتها دنيتها نقيقية ودايرة الخبز خمير ومخبية السميد والفارينة والزيت. قالت لها انتي هي اللي بنتي تاع الصح. قالت لها بنتي قلت لها كولي خميرة وخبي خميرة. ايبا واش دارت بنتي المهبولة؟ كلات المطلوع وخبات العجينة هكاك حتى الدنيا فاحت عليها. شفتوا المعنى تاع اليوم يا البنات؟ كولي خميره وخبي خميره، معناتها كولي شوية عطي روحك شوية ولولادك عطي لهم حقهم في الماكلة حقهم، وخبي شوية فضلي. اللي في العود حتشري قيس حاجة قيس 100,000 شري قيس 60، لو كنتي حتشري حاجة تاع 60 شري قيس 30 وهي رايحة. عارفي تسيري الصباح كي ما يكونش راجلك طيبي وبرك، كي يجي راجلك طيبي ماكله الله الله عطاك ليك مصروف، اصرفي شوية وخبي شوية. هذه هي البنات، يقول لك المراة الفحله تعرف كيفاش تسير دارها. اما ما تسمعوش كلام الناس، ما تاثروش في كلام الناس، parce que ماشي كاع الناس كيف كيف، ماشي كامل الرجال كيف كيف، وماشي كامل النساء كيف كيف. نقول لك اختي جاتك الدار تعاوني راجلك، تعاوني انتي، ديري نيتك معاه والباقي خليها على الله. انا البنات العشاء كنت درت هدايا بصل وطوماطيش بالدجاج، بزاف هايل يا البنات، كي شغل تشكشوكه بالدجاج. وكان درت لكم تاني اللي راني نستعملو شامبوان وندير فيه القرنفل، راح يعطي واحد الاخر للشعر، يولي لكم هايل ويقويه. واللي ما فديرو تقول لي. هذه هي البنات، واحد لازم يفيد ويستفيد هذه الدنيا. يقول لك اي حاجة وريتيها من قلبك في ميزان الحسنات، كل كلمة قلتيها بكل صدق ومصداقيه تعاوني بها الناس في ميزان حسناتكم. انتم تاني البنات ديروا لي شوية تشجيع، راكم متو كامل كنتو الله يبارك، كنتو الفيديو اللي نحطو تحطوا لي عليه تعليق تفاعل، دوكا الله يسترنا ضربتكم عين والله يا البنات، غير كنتو ما شاء الله. دوكا الفيديو ما راحش يجيب لي مشاهدات كيما كان، ما على باليش علاش. نقول لك لي كملتي معايا الفيديو للاخير وسمعتي موضوع تاع اليوم، ما تنسينيش بهذاك ال j'aime و commentaire وال partage، هكا تكبر قناتي بيكم نتوما ومعاكم. وجدد نقول لكم مرحبا والف مرحبا بكم. اعطوني رايكم في التعاليق الى عجبكم الفيديو تاع اليوم ولا لا. لا ما عليا غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة. خليت لكم لهنا والغنى والخيرات والبركات. هذا ما كان واش نقول لكم البنات، اتفاعلوا ونسحق جميع وحده تحب ام لينا تخلي لها تعليق في ميزان حسناتكم. سلام البنات.